ذوق لا انت ذوق فخامه انت ملحوح على يا عنود الجواجي يا عنود النهار غبتي من ظروفه رجعتي من غلا جيت لك والمشاعر ما عليها غبار يا كريم الضيافة ولك المثلا لا تلفت يمين ولا تلفت يسار المشاعر علينا الوقت وشربوا حلا انت ذوق فخامة انت ذوق حلا يقول لك عفى الله عن خطأ غدر الخناجر والضلوع ابطال بسامحك واتركك تحت الظلام لحالك بيخرب الحين بتركك تحت الظلام لحالك ايش بلا دائما شوف انا اتشام اي احد يمشي قدامك هنا طالع مقبره استغفر الله يقول بسامحك واتركك تحت الظلام لحالك لحالك دخيلك وفر دموعك ترى هدر الدموع ادلال وترى ما في احد يصبر مثل ترى ما في احد يصبر مثل صبري بغربالك انا عيب ابن علي انقض كلام الرجال والرجال افعال اذا قلت اقطع حبالك تراني بقطع احبالك عشان اكسب هذا بعينك والله تقدر خلص وجهك تكسر والمايك مره مليان مليان والله مليان نزل مايك هنا مره مليان ما في مرايه اخاف عليك روح المرايه بقول لا تغبر يا طالبك مش هبدي عنك لو تطلع برايم لا انا بديت كبدك ما تطلع اسلم ما قصيده راح على التصميم ما ايش نسوي لا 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 هات هات التصميم يا صالح اسلم اسلم والله انا مسكتها وغب لا لا هات تبعته اسمع يا بدر هذا صالح بدر والله ها نظفتها لك بيض الله يا بدر الله يقدرني اعرف اسمع ايش يقول محمد محسن يلا يقول خرب عليك التصميم هم كذا ترى انا والله حظي انا كذا اذا قد عندي شيء فقره ولا شيء لا عندك واحد يمر قدام كاميرا ولا حد يلا عندي وانا ولد ابوي طيب يقول لك عفى الله عن خطا غدر الخناجر والضلوع ابطال بسامحك وتركك تحت الظلام لحالك زي قبل شوي كنت انشد وانت تسولف ما عليك والله العظيم اني كنت بسامحك وتركك تحت الظلام لحالك لحالك دخيلك وفر دموعك ترى هدر الدموع دلال وترى ما في احد يصبر مثل صبري بغير بالك انا ابن علي انقض كلام الرجال والرجال افعال اسمع كلام حمزه واذا قلت اقطع حبالك تراني بقطع حبالك عشان اكسب هذا بعينك تجرعت العذاب ايش كان وليتك ترأف بحالي وليتك ترأف بحالي عشان ارأف بحالك وليتك ترأف بحالي عشان ارأف بحالك مسوي في حياتي شيء ما يذكر ولا ينقال حشا حتى العدو وهو العدو ما يعمل اعمالك تمسيني على الهم وتصبحني على الغربال تقلطني فناجيلك تكسر عني ادلالك تحملت التعب لاجلك وانا حملي هد جبال رحلت من العذاب وما وقفت الا على جالك علامك كل ما جيك متواضع جيتني تقتال معاك اليوم متى بصبر وصبري معك يحلى مثل ما قبلت لعيونك لزوم تلد لي بقبال ومثل ما قد حشمتك حس وحشم قلبي اشوالك انا ما حد مجابرني اساير معك هالمنوال ترى لاني ترى لاني تبيع لك ولاني بصغر عيالك انا جيت انا جيت اعشقك انا جيت اعشقك نبض ومشاعر ما اعشقك تمثال انا جيت اسكنك واحياك وابقى فيك وابقى لك سلامتكم صح لسانك وعتل عشانك وعتل عشانك بيض الله وجهك خذ رديدتها اعطني قصايد ابقى قصايد يلا يقول يلا هو يقال الحلم ولا ما يقال يقول يقال كثرة أحلامي والله فيها بركة أسلم دام قاطعني لا كمل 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 بس هذا كمل لا بالله كمل تكفى لا يا رجال ما له من أدري الله هو قال الحلم ولا ما يقال كثرة أحلامي ولا فيها بركة شد حالي والله ما أدري إيش في حالي حالي مثل حال كمل كمل والله حلو بس خلني أعدل تكيتي الجهة الثانية أدري عنك هاوش قالك تقول الواقع محطم ولا أحلام لا أحل الواقع محطم ولا احلام فلين سالم من يوم عرفتك وانت كذا تحب انك لا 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 يا محمد لا انا جلستك وضربني يا بدر ما ترضى عليه سالم بدر. سالم من سالم الله يرحم اثنين جابوا سالم عيال اذا حب يجي هنا الجلسه يا بدر جلسة سالم طيبين ناس سالم سوالف سوالف حركات الاطفال واللعب هنا سالم بيت ولا كمل كمل ضربني انا بجلستك وانا عندك يا شيخ لا ما في خلاص ابشر بعزك يلا كمل انا بك تتقاضى لي منها اعطاني ضرب ولو ماني على مجلسك اتقاضيت بيدي والله لاني قصيرت ولا لسان عشان بس ارتاح ايش ارتاح سلك لي انت خلاص نعم ايش قومي الطام اللي يجي شوف انت وانا اصفق ايش قومي الطام اللي جاي مجلسك لا تحرض ضيفك لا حول شوف الله يهديك يصلحك
يا تبوتك ذا اللي مكبر منه قلت حط بوتك لا لا يا سالم يا سالم حط بوتك هناك يا سالم يا الله كمل عطني قصيدة عطني قصيدة شوف يا ولد شوف يا اخوي تعبت وكذا خليك يا اخوي قول ارحب يا سالم شوف طيب نريح وكذا قال كان بس بس انك تجيب بعلم طيب يلا انت طيب وانت حبيب قلبي وهذا في عصا وهذا عشاك يلا هات تسلم يقول شو مرحبا مرحبا اتحداك احسب خمس دقائق لا قاعد لك اللي تبغى كذا سائر الحزن المطول واكتب العبرات وحزني للسنين المقبله وش عاد بقالي الله تخاطفني هموم تاثر بحالي لمن هاجات واشوف الموت بعيوني والاول موت كشوالي ترى بعدك خذا عمري ولا عمري معك بالذات انا ما اقدر على بعدك ولا فرقك من تالي الهجن تبغي صبية بسفلايل كمل النهار ولا يب من المساري سهر الليل ويسجن قواي العرفن وش الهجن تبغي وداري الهجن تبغي صبي لابس بلايل الهجن تبغي صبي يابس بلايل النهار ولا يب من المساري سهر اسمع اسمع اعطني حقك يومي كنا صغار في ربع الدار نرسم الاوتار ورد وياسمين عازف الاوتار لا تزيد النار فالقلوب اسرار ورد وياسمين يومي كنا صغار في ربع الدار نرسم الاوتار ورد وياسمين يا كنا صغار في ربوع الدار نرسم الأفكار ورد وياسمين لا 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 ما يقون البدر لا ما يقونه أنا خلوه يجني في حياة ثماره لا لا وحرام من عقب الرضا تزعلونه لا لا خلوه يجري من حياة أثمارها من نظرة الرجال نعرف خوافه وش نيته وإذا حولنا وينا اللي نوانا بر وكان من جازي واللي نوانا بر دام علينا وفسنا في ناس تحواوي ولا الردي منا جات منا شكلها غلط والبشر هذا زمن مثل العقارب تدنك في مخابيها الدغاثة والبشر تخيل خلنا نكمل يا رجل والبشر هذا زمن مثل العقارب لو يدنك في مخابيك الدغاثة محمد ابو محسن الله الله كتبتها يبي نقوله لكم بارس خطك خطك عرفته اسلم خطك اللي كذا صادق يقول لك في مسجد الحاره جنوب المواعد مشيت اصلي الفجر واطلقت الاقدام مسرع واخبر الناس بالفجر واجد هذه القصيده على ايام على ايام كورونا لا وانا كاتبها على ايام كورونا اسمع اسمع لما كان المساجد ما كان احد يصلي فيها يقول لك مشيت اصلي الفجر واطلقت الاقدام مسرع واخبر الناس بالفجر واجد واخاف ما ابقى مع الناس قدام صدمه كبيره ما تجي بالمعاهد لكن عهدنا فعلها بين الانام راح رمضان وما بقي في المساجد الا ثلاثه والمؤذن والامام تلفتوا يبغون من هو يساعد لاجل يتم الصف الاول بالاتمام ولا لقوا غير الحزن كان شاهد على فضاء صدر المساجد والاسلام يا متى والناس للناس واجد لكن مع الله بس في وقت الإلهام قل للقلوب اللي غلاها شواهد الدين رغبة قبل تنفيذ الأحكام الدين رغبة قبل تنفيذ الأحكام الدين ما هو برمضان يتواجد الدين متواجد على طول الأعوام هو الرب ما يعبد لجل شهر واحد الرب واحد في كل الرب واحد يعبد في كل
الايام سحقا لحال المجتمع ليش قاعد على سحقا لحال المجتمع ليش قاعد على فضاء صد على فضاء على فضاء المساجد والاسلام باكر ليا تقلت من المواقف قدام ولا انا ضايق من الناس واجد وليا سفيني ما تكفيه الاحلام من كثر حزني من فراغ المساجد ودي لو نعيش العمر كله صيام تراها طويله بس اختصرتها هذا مختصرة صح لسانك تراها اطول والله انها طويله سال اللي كاتبها من سالم سالم ارهب انت كاتبها لا لا انا اسمك سالم ولا سالم سالم البيت الدوسري اليوم اليوم خذ يا ابو هذا يلا ابدا ابدا سعيد ابتدى ليلي وسراني ظلامه دمعي من منامي مستخيره للحزن والهم والضي اسكت ابتدى ليلي وسراني ظلامه دمعيني من منامي مستخيرة للحزن والهم والضيقة علامة دمعة في محجر عيوني حيرة الحبيب اللي داويني كلامه شب له في خاطري نار سعيرة يا غرامي حبك اللي دار عامه حافظ حفظ المهادي مع قصيرة لا تعلقني على باب الندامة والله إن الوصل للمحبوب خيرة ولي قلب لا سمح نوح الحمامة في غيابك بيني هم وبيني حيرة والله إني هبت من راس هامة احسب حسابي ترى الدنيا قصيرة وابتدى المشرى مع الليل وظلامة وانت هنا في صباح وفي سفيرة وابتدى المسرى مع الليل وظلامه وانت هنا في صباح وفي مسيره بس ابي منك الفتاه وابتسامه قبل تصم الغيابي بس ابي منك الفتاه وابتسامه قبل تصم الغياب وتستشيره الحزن عيني من اصحاب الفخامه والعيون في اللي ما تنظر بك ضريره والمحبه والكرامه والشهامه تفحص المخلوق وتحدد مصيره ودك ان الغالي ودك ان الغالي ينقل اهتمامه ما يجي له عروق القلب سيره بس ابي منك التفاته وابتسامه قبل تصمل بالغياب وتستشيره انت في عيني من اصحاب الفخامه انت في عيني من اصحاب الفخامه والعيون اللي ما انتظر بك ضريرة والله إني لا تعلقني على باب الندامة والله إن الوصل للمحبوب خيرة واللي قلب لا سمع نوح الحمامة في غيابك بين هم وبين حيرة والله إني همتم من راس هامة احسب حسابي ترى الدنيا قصيرة وابتدى المسرى مع الليل وظلامه وانت هنا في صباح وفي سفيرة والحبيب وابتدى المسرى مع الليل وظلامه وانت هنا في صباح وفي سفيرة والحبيب اللي داويني كلامه شب له في خاطري نار سعيرة يا غرامي حفظك اللي دار عامه حافظا حفظ المهادي مع قصيره والمحبه والكرامه والشهامه تفحص المخلوق وتحدد مصيره ودك ان الغالي انقل اهتمامه ما يجي له في عرق وابتدى المسرى مع الليل وظلامه وانت هنا في صباح وفي سبيله وابتدى المسرى مع الليل وظلامه وانت هنا في صباح وفي ربوع النار يومك كل امتعه